أسعد الله صباحكم بكل خير. أبشركم دخلنا البصرة حاليا عند بوابة سفوان، ما شاء الله تبارك الله. ما بغينا نخلص والله، من الساعة يمكن الله والعالم 6 تقريبا وعليه. الحمد لله خلصنا، الحين الساعة 9:30، بنروح نريح. أي من الله خير، وما فيكم بما هو جديد. صراحة شعور جميل جدا إذا خلصت من التعب كله، ما عندك مشكلة لو تضرب خط طويل يعني. والله يلحقنا تعب، لكن من يوم طلعنا مع بوابة منفذ سفوان تقول كني توني قاعد منه. ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه أول زيارة لي للعراق، جعل ربي يوفق أهلها ويوفقنا وياهم إن شاء الله. من الشغلات الجميلة أنه لازم حنا نمر الصناعية بدون عطل، بس نبي نشوف صناعيتهم وش علومهم. ما شاء الله اللهم بارك. الله فندق 5 star. أسعد الله مساكم كل خير. أنا أشهد أن لحقنا تعب قوي قوي. أخوي سهران 30 ساعة وأنا 24 ساعة. كنا هذا انتلها لبغداد، لكن قلنا وش حنا نطرد، الدعوة بسيطة وخير، نريح في البصرة، نعين من الله خير، مع أن تعدينا البصرة وعودنا عليها. جينا في الفندق هذا اللهم بارك، عز الله فندق نظيف وحلو جدا وجميل جميل جميل اللهم بارك، وسعره مناسب جدا $200. عز الله الحين شباع نوم، بنطلع الحين نروح نتعشى، من الله خير اللهم بارك. ما هقيت في نص الليل زحمة البصرة، ما زحمة في كل وقت، أنا أشهد. ما شاء الله. هذا بديل ستاربكس، تبي مطعم هذا دب وكانك اللي بتودينا له يا أبو عبيد. أنا والله أبيك تذوق المسقوف. أنا ودي والله في المسقوف، خاصة يقولون المسقوف البصراوي غير. هذا الشارع من أهم الشوارع في البصرة. يا سلام، اللي هو الشارع الأحمر. إيه. يا ما شاء الله. له اسم الشارع لكن ناسيه. أبو عمدان حمر، كل من دلنا قال أبو عمدان حمر. جينا عند سمكة قصر المسقوف قدهم مسكر، قال ما لك إلا دارك. قلت أنا أشهد، خليك عند دارك يعز مقدارك. نعم صحيح. الله الله، يلا دارك دارك، ما لنا إلا دارك. هذا الروز رايز، الله يبارك. يبون الكلاسيك ترى أهل العراق. إن شاء الله. ونعم بكل راس قنيبري من يوم خلق وعاش الى يوم النشور اللي عصانا نحسب حسابه العرجة ربعنا اللي في اللزوم. هذا الزبيدي ومع تمر ابو عبيد. الزبيدي هذا وش هو؟ هذا زبيدي عراقي ها؟ ايه زبيدي عراقي، لكنه في الاساس كويتي. شلون؟ شلون انا بعلم. يلا. يجتمع في الخور. حلو، جاي من الكويت. جاي من الكويت. حلو. احنا نسوي له زراعه نهتم به. ايه. يجي من الكويت للخور عند العراق. يا سلام. ويبيعونه علينا. العراق ما في شيء. ما في سمك النهري عندكم افضل سمك في العالم. نعم. الله يعطيك العافيه. اوه باميه هذه؟ عطني بعد باميه بعد. هذا مداعبه بس. الله يبيض وجهه ابو عبيد. قال يا ولد الحين بنمر هالغنم هذولي العيال الصغار، خلنا نعطيهم ماي دام في ذا الحر. الله يجزاه خير ويرحم والديه، يجعل امه وابوه في الجنه يا رب العالمين، وانتم وكل من يسمع والمسلمين ان شاء الله. عيال صغار. سارحين في غنمهم. الله يجزاه خير ابو عبيد. السلام عليكم، شلونكم طيبين؟ ما شاء الله هذا غنمكم، الله يبارك فيها ان شاء الله. يا مرحبا يا ابو عبيد، حياك. هلا انت، جزاك الله خير. والدينا ان شاء الله عن المتابعين. يلا الله. ارسل يا ابو عبيد. شيء كانك حزنت يوم شفتهم. لا بالله ما حزنت ان شاء الله، لكن اعجبت فيهم صراحة يا ابو عبيد. تحس ان الهاشمية عندهم. لا بالعكس، هذا نظرة اعجاب الشباب الصغار، الله يخليهم لاهلهم ان شاء الله. اللهم امين اللهم امين. هذول يتعلمون انهم شلون ينفعون اهلهم، والله يذكرونا عن شيباننا يوم يقول حنا نسرح في الغنم وفي البل، الامور هذه ما كان فيه العيال، وهذول يقومون عائلتهم في الامور هذه. عز الله انك صادق. خلف بن هذال يقول حنا صغار ننفع اهلنا نبي المراجل، وكيف لو يجمعها مراجل ودين برن في والدينا. انا اشهد الله يرحمه ويغفر له. ظهرنا مات ها؟ لا تذبحه لا تذبحه، اجعل ربي يحسن خاتمته. اللهم امين اللهم امين. هذا من الامور الطيبة يا جماعة، والله انهم قدوة، وقفتنا لهم ما هي والله ان شاء الله لا هي عند ابو عبيد ولا هي عندي، انها من الرياض. وقفتنا حنا نوصل رسالة جميلة، الامور هذه حنا نوصلها علشان اللي يكون عنده تقصير يشوفه بعينه ويتذكر. ان شاء الله انكم ما تنسون اخوانكم المسلمين في كل مكان. هذه رسالة والله حبينا ان نوصلها لكم لو كان في التصوير. الله يجزاه خير. حاليا عند بوابة تكريت، صبرنا نصور. انت والله العالم يا ابو عبيد. ابو عبيد هذا شنو القصر هذا؟ هذه صور صدام حسين. ايه موجودة في التكريت، هو وعائلته في قصر هذا، قصر هناك، ولها طرق وانفاق تحت الارض، وهذه بوابة مدخل القصور. تعتبر مدينة من القصور. يعني مدينة من القصور، يعني هذه بوابة. اي نعم. هذول موقفين على الخط يعزمون، عيا يفكونا. راحوا لابو عبيد ووقفوه غصب. هلا الله يرحم والدي، انا ما فيهم حيله والله ما في حيله. الله يرفع قدرك، الله يعزك يا حبيبي، الله يعزك، الله يرحم والديك. والله نعم. والله انت قدمت ما فيها انت رايح الاربيل، والله رايح الاربيل دربي. الله يرفع قدرك يا حبيبنا. يقول والله لا ادفع فلوس غداكم، يبي يدفع. ابد والله يا اما تغدوا معاي. يا اخي شلون تعامل مع الربع ذولا؟ لو تغدون وياي لو تاخذون حق تغير وليتك. الله يرفع قدرك. والله الله يزيدك. يا اخي على الحرام ما في حيله. يا وراي. حاليا في اربيل السوق الشعبي، ما شاء الله البشر واجد واجد، يذكرني في البارشية. راح لا دينك راح راح. والله خوش مكان صراحة، لو ان المكان بارد. انا مو علشانك، عشان الشايب. راح يقول شايب الا شاب لا شيبة عجايب، وشايب ودك بناته يجلبنه. بعض الشيبان يشيب على طاعة ومعزه ومرجله، وبعض الشيبان ما جابها سفره من يوم هو صبي ولين كبر. من الصدمة تلقى ناس لابسين شمر. انا احسبهم خليجيين. ابو عبيد يقول لا، هذول اهل ربيعة يلبسون شلتار وشمر. هذول وش هم؟ هو اتوقع انهم اهل ربيعة. اهل ربيعة. نفس اللبس. ابد تقول كانوا في السعودية. اول مرة جيناهم كانوا المتابعين مو مصدقين احنا في ربيعة، كانوا يراسلون يقولون انتم في شمال العراق، السعودية. انتم في السعودية. من اللبس ومجالس وبيوت. طبعا واجهنا اهل ربيعة. حياك الله ومسهلا مرحبا. ترى مثل ما قلت لك الصورة مثل ما جاية قال لي يا مرحبا ومسهلا. ما عرفونا لحد الحين. هلا والله ابو غالي. حياكم الله، واليوم تروحون معنا. جعل عمرك طويل. احنا واعدين ناس من ربعكم، عشان كذا انتم تعذرونا. من فيكم من ربيعة؟ والله معذورين. طول بعمرك. عليك. احنا ماشيين الله يطول عمرك. وين منهم من شمر؟ احنا ماشيين. من منهم من شمر؟ احنا ماشيين كثير. انا شفنا ابو عبيد الله يبيض وجهه قال لازم ناخذ بوضه. كريم. بوضه. بوضه. ولا بريد. بريد، ايس كريم، بوضه. يعني على الجو والحرارة. أنا أشهد. لازم تبرد على. انا هقيت اربيل والله ابرد والله. لا لا، تسمع قبل شوي شو يقول لنا؟ بعد حاضر. قلت له بشكل. شكل. الفترة هذه موسم حر. كم؟ ها؟ 2000 دينار، 2000 دينار. عندنا 2000 دينار تدري تجيب لها سيارتين والله العظيم. اي والله. مرحب. تبقى. مرحب مرحب. يا مرحبا بالغالي. الله يحييك. الله يسلمك. شلون؟ الله يرحم والديك، طول عمرك. والله في ناس مختلفين معك. الله يرفع قدرك ويرحم والديك. شو ما امره من ربيعة. عيون غطا وعيون فراش. الله يرفع قدرك ويرحم والديك. من قوة. ونعم. ونعم. تفضلوا خلينا نشوف. الله يرفع قدرك. انا وراني الداودي. ونعم. حياك. الله يهديك. خالي اترك نشرب شيء وتوكل. والله ملتقين احنا متاخرين عليهم والله. يا اخي لا. والله متاخرين والله. اشرب شوي. والله يشرفنا ذلك، لكن والله ملتزمين. الله يرفع قدرك. ملتزم عادي 5 دقائق. الله يرفع قدرك ويرحم والديك. مثل هذه المواقف تتكرر علينا يمكن بالساعات، يعني ما راح اقول بالايام، بالساعات. شيء اللهم بارك، من يوم يشوفون السيارة غريبة على طول يوقف يهلي ويرحب، يا مرحبا ومسهلا، انتم الخطاب، انتم على العين وعلى الراس، ولا يفكنا الا قدنا تعبانين خلاص. هذا دل على طيب معدنهم. اشياء جميلة صراحة وتستانس منها، حتى انهم يعرضون الخدمات اذا حصلنا مشاكل او حصلنا اي شيء او تتعطل، وده انها احد يعطله على وقته. هذا من غير العزايم والحلايف والامور هذه. حنا نعلم في طيبهم وكرمهم، لكن ما حنا جايين نجربهم، لان حنا عارفين الامور هذه مرة علينا في بلدنا وبلدهم. الاقليم كله طيب والدول المجاورة اللهم بارك. وترى هذا سفير لدولته او منطقته، وحنا سفراء لديارنا وربعنا. هذا اخونا عزاز والله ما فكنا. ازاد يعني ابو عبيد ما فكنا الرجال. والله. الين لحقناه قال محل اخوي عند اخوك بعد تاخر عليهم. قال والله ما تروحون على الاقل تشربون بارد. اسم ازاد يعني الحرية. الحرية. انتم احرار، انتم ناس احرار وطيبين. اكرام شعب الكويت واحد. كلنا عيال ادم وحواء، لا فرق بين عربي واعجمي الا بالتقوى. عيون غطا عيون فراش. الله يعزك. تكون اليوم يمي. الله يعزك. ناموا يمي. كل انسان سفير لبلده، وانت خير سفير للاكراد. في دول. الله يرفع قدرك. باكر اسوي لكم ما غدا درجه احنا أولى. باذن الله والله. داخلين تركيا بعد ساعة ان شاء الله توصلوا باذن الله. الله يسلمك. اخوكم معاكم لحد تركيا، اوصلكم للباب. الله يعزك، الله يعزك، هذا من طيب اصلك. المطار الدولي. مدينة دهوك مدينة صغيرة، بس اكثر اماكن سياحية موجود نقول بالشرق الاوسط وبالعراق مدينة دهوك. عماديه مدينة صغيرة لا تكبر ولا تصغر. شايف عندك معلومات زاخو في مناطق كثير في جبال دهوك، مكان سياحي جميل جدا. من اربيل المطار هنا ساعتين. احنا حدود تركيا قريبين، يعني شيء تروح للزاخو، من زاخو 20 دقيقة انت بحدود تركيا، قريب كلش. ومدينة تاريخية. مدينة تاريخية عمادية. سياحية. مدينة وسياحية. في بعض ناس ماخذ نظرة مو حلوة أن العراق، مثلا العراق مو أمان مو كذا. لا، لا، مو أنتم طيب. جيتوا خطاب يعني من الكويت للعراق وللكردستان، أنتم شفتوا أهل الكرم كيف وقفوكم ومعاكم ضحكوا ابتسامة. ها؟ اي والله. أرجو من كل الناس لا تفكر بهاي الكلام إنه العراق مو أمان وكذا، لا، شعب لا، لا. الحياة طيب. نعم صحيح. وش وقت ما تجون أنتم أخواننا، عيون غطا عيون فراق. الله يرحمه. الله يرحمه. الله يبيض وجيههم ويظلنا العصير. ما شاء الله، هذا فيه دهوك ها؟ في دهوك يعني. جميل جدا. يا اخي بس ابقوا هنا حتى اوديكم على اماكن سياحيه. من الاماكن موجودة بدور. جدا جميل جميل. هذا مياه نهر ولا شنو؟ مياه الجبل. جبل. ثلج. اها ما شاء الله. هذا شوفه شوف الماء يعني. ما شاء الله ما شاء الله. شوف هذا المكان يا اخي. شوفوا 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 المكان شوفوا. بس لو تبقون هنا والله اوديكم احلى مكان. هذول اللي حنا منحاشين منهم. هلا يلا حي ابو رياض. يا مرحبا والله ما يصير. انت منتظر صورتي مش معك. شخصية لا وفترة داخلك يعني شوفوا كابو معروف ما عرفوا، لكن شبهوا عليك قلت رجال ابو شيبة شيبة أبو. يعني انا الماريه. إي نعم. من وقف طال عمرك حول علينا. يا مرحبا ابو رياض، يا مرحبا. عزيزين عزيزين. الله يطول عمرك. بسم الله ما شاء الله، هذا المطعم اللي عزمنا عليه ابو اريان وابو طلال. ما شاء الله على الفخامه وعلى الكرم. اللهم بارك. ما شاء الله اظن هني في حفله. الله العالم في حفله، الله العالم. اي مبين. هذا يمكن بيجي عرس، الله العالم ولا؟ لكم انتم. الله يطول في عمرك. أنا والشامري اليوم. عليك زود. ضحكتنا. ضبطتكم اثنين. وهقتنا يا ابو اريدكم رياض. تغيرون النسر طال عمرك. الله الله عليك. يطول بعمرك. الله يبقيك، الله يطول بعد بعمرك. الستة تبدا. يا مرحبا يا ابو رياض. تبقى يا ابو تو ما زان الموتر ذا الحين. الله يزينه برايه يا وياك. خشمين. خليني افتح لك الستاره بعد علشان تشوف. ابواب الجنه ان شاء الله والتوفيق. وياك. يلا حي. وخر وخر، هذا لها تسكير خاص. وخر. ها تلفريك. بسم الله. في حزام امان ولا ما في؟ ما في. متى اخر مرة سوى صيانة؟ اليوم ان شاء الله نروح الصيانة. ابو قاسم سكر على رجيلي ذا. توكلنا على الله. بسم الله. تدري انك قطعت علي سناب اللي انا اصوره. مو وقتك. هذا مو شيء هناك السعيد. نسأل الله أن يوصلنا بسلامة. وفلان بين السماء وبين القاع. احنا ترى اللي ماسك دحين التلفريك الغرفة هذه اللي احنا فيها حلقة اكبر. زين ليش تحكي وحنا في راس السماء؟ ايش تبي بي؟ وش انت تطلب مني؟ وما تدري متى اخر مرة سوينا صيانة. يا جعلك الطير يا انا واني ركبت. سالفة قصيدة. اقول شوشت معكم ورحت. ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه دهوك من الاعلى. حاليا احنا في سوق دهوك. طبعا هذا الممر يودي الى سوق السلاح. اعتقد انه اسمه سوق السلاح. دائما الاسواق الشعبيه تجيك جميله، بغض النظر عن اسعارها، لكن لها طابع ورونق خاص فيها. طبعا هذا سوق السلاح. اهلا وسهلا. ملابس عسكريه، يقدمكم اصدارات شغلات عسكريه، كل شيء عندهم. كل شيء. اهلا وسهلا. دوراتي. تلقى عندهم اجهزه، تلقى عندهم قرب ماي، خوذه مخوذه. والسوالف هذه. عبور طبيعة بعد كل شيء عندهم. هذه اغراضنا ان شاء الله بنحملها، بنروح نتغدى على المنفذ التركي، تقريبا يبعد 100 كيلو. ناطرنا مخلص وان شاء الله اوراقنا كلها جاهزة وندخل ان شاء الله على حسب ما نسمع ساعتين يمكن، الله اعلم. قواك الله ابو عبيد. الله يقويك. هذا مطعمنا اللي نتغدى فيه ان شاء الله، من افخم المطاعم اللي في دهوك. ان شاء الله بنتغدى ونكمل رحلتنا باذن الله. بسم الله. ما شاء الله يا ما شاء الله. هذا مرة ابو طلال نزل هو عمه ابو العنود، الكلام ذا قبل سنة ونص. يفعلها وانتم تستاهلون يا ابو عبيد. يستاهل الطيب، قال ما في زباين، الساعة تقريبا 8 الليل قفل المحل. ابو طلال. وانتم تستاهلون كفو. دفع لهم حقة ليلة كاملة. الله يبارك. لا مبين انها المطعم السلام عليكم. ما في الحكي فايده. السلام عليكم، يعطيكم العافية. طبعا انا طلبت سلمون، ابو عبيد طلب شنو اسم طلبك؟ هذه يسمونها أكلة الراعي أو إيه، أكلة الراعي. اكلة الراعي. ها ممتاز. ايوه. أكلة مشهورة في دهوك. يا سلام. دائما أحب لا جيت المنطقة أكل من أكلات. ذقناها جميلة جدا جدا، لذيذ. هذا احنا بالكردي نقول لك قليل الشبان. شنو اسمها؟ قليل الشبان. يا سلام. قبل مصور. واحد من متابعين ابو عبيد كلم مدير المطعم يقول اسمعني. الحساب من فوق. طبعا هذا تليفون راعي المطعم المدير. بسكر بكلمك. بالتصوير صايدينك بالتصوير ابو عبيد. لا تدفع المحمول ما يبون يحصلون. اي ادري. شو السالفة ابو عبيد؟ واحد من اخويا ابو طلال يتابعني بالسناب. شاف تصوير المطعم دق ودفع حساب، بس ما ادري هل هو من كيفه ولا ابو طلال كلمة قال لك دفع حساب. كل العلوم الطيبة يحلون بها عزاب. اخبار دهوك. الله يبيض وجيههم ويرحم والديهم. شرس هيبته.